سورة القرآن. فاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، والرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الهاد، والمؤمنون، النور، الفرقان، الشورى، النمل، والقصص، العنكبوت، الروم، اللقمان، السجدة، الأحزاب، سباع، فاتر، ياسين، الصافات، صاد، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، زخرف، الدخان، الجاثية، الأحقاف، محمد، الفاتح، الحجرات، قاف، الذاريات، الطور، النجم، والقمر، الرحمن، الباقية، الحديد، مجادلة، الحشر، الممتحنة، الصف، الجموعة، المنافقون، أصحاب، أتلاك، التحريم، الملك، القلم، الحق، المارج، نوح، الجن، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المرسلات، نبأ، النازعات، أبشة، التكبير، الانفطار، تخفيفين، الانشقاق، بروج، الطارق، العلق، والشيع، الفجر، البلد، والشمس، والليل، ها الشرق، التين، علق، القدر، البينة، الزلزلة، العارية، من القارية، تكاثر، العصر، الهمزة، الفيل، قريش، الماعون، الكوثر، الكافر، النسر، والمسد، الإخلاص، فلك، وآخر، والناس. سورة